तिलावत कलाम पाक के लिए दावत देना चाहता हूँ। शम्सुल कुर्रा महबूबुल कुर्रा जनाब कारी नाइमुल्लाह हबीब साहब ऑफ बटगिराम के वो तशरीफ लाए और अपनी हसीन आवाज के साथ तिलावत कलाम पाक फरमाकर हमारे दिलों को महजूज करें। तशरीफ लाते हैं शम्सुल कुर्रा जनाब कारी नाइमुल्लाह हबीब साहब। وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا رب اجعل هذا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا قال ومن كفر فأمتعه وبئس المصير وإذ قال من
قال ومن كفر فأمتعه قليلا قال ومن كفر فأمتعه قليلا وارزق له من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ يرفع إنك أنت السميع ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك
ربنا وأرنا مناسكنا وتب علينا وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك إنك أنت العزيز ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا إذا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله